السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم معنا درس مصدر المادة عند النبيتة. كما قلنا في الفيديوهات السابقة، ينتج النمو عن تكاثر الخلايا وتزايد أبعادها، وهذا لا يتحقق إلا إذا توفرت مواد ضرورية لبناء هذه الخلايا. يعني باش تنمو وتتكاثر لازم يكون هناك مواد ضرورية. فمن أين تحصل العضوية على هذه المواد؟ لمعرفة مصدر المادة عند النبيتة نقوم بملاحظة تغيرات بذور الفاصولياء أثناء الإنتاج. وإنتاج تم تعريفه سابقا أنه انتقال البذرة من الحياة الخاملة ولا نقول الحياة البطيئة إلى الحياة النشطة. فنلاحظ نمو المجموع الخضري نتيجة تطاول البراعم القمية، في نفس الوقت تقلص وصغر الحجم الفلقتين. ثم نعمل تجربة ملاحظة تغيرات أثناء الإنتاج وتطور براعم درنة البطاطا، فنلاحظ نمو البرعم تدريجيا تهوى في نفس الوقت دبول البطاطا وتقلص الحجم. التفسير لما حدث أن تقلص كل من الفلقتين ودبول درنة البطاطا نتيجة استهلاك المواد العضوية المخزنة فيها، وذلك خلال فترة النمو. يعني أن هناك مواد مخزنة داخلها يتم استهلاكها بهدف النمو، ومنه تعتمد النبيتة الصغيرة في بداية نموها على مدخرات لقلنا المواد المخزنة في أعضاء الادخار. الآن لنتعرف على ما هي هذه المواد المخزنة. قمنا بملاحظة مجهرية، فيظهر لنا حبيبات النشاء قبل وأثناء الإنتاج. فقبل الإنتاج تظهر حبيبة النشاء كاملة الشكل وكبيرة الحجم، وهذا يدل على احتوائها على كمية كبيرة من النشاء المدخرة. ولكن في أثناء الإنتاج تظهر حبيبة نشاء متآكلة وصغيرة الحجم، وهذا يدل على إماها يعني هدم النشاء وتحول من سكر معقد إلى سكر بسيط اللي هو جلوكوز. يعني نبيتة راها تستهلك الجلوكوز من أجل النمو. وبخصوص البروتينات، فقبل الإنتاج تكون مخزنة على شكل حبيبات تدعى حبيبات الأليرون. فأثناء الإنتاج تمتص البذور الماء فتنتفخ هذه الحبيبات وتهضم من طرف أنزيمات خاصة لتتحول إلى فجوة عصارية غنية بالأحماض الأمينية. يعني كامل نستنتج من هذه العملية الإنتاج بأنه يتم هضم وتبسيط المدخرات الغذائية، فنشاء من سكر معقد إلى جلوكوز اللي هو سكر بسيط، البروتين إلى أحماض أمينية. وهذه المواد الناتجة يتم استهلاكها من طرف الرشيم، وهي مواد عضوية. ثم لنكشف عن عناصر أخرى، فنحضر شاحة الرماد النباتي من طرف بذور الفاصولياء ونضيف لها نثرات الفضة زائد حمض الآزوت. نتيجة تفاعل راسب أبيض يسود في وجود الضوء، هذا دلالة على وجود كلور الفضة. ومن أعضاء الادخار النباتية تحتوي على عناصر معدنية ومركبات عضوية كما قلنا النشاء والبروتين. ولكن عند نفاذ المدخرات على ماذا يعتمد النبات الكامل في البناء؟ في هذا الفيديو تكلمت فقط عن النبيتة، باش ما نتخلطوش نخلي النبات الكامل في الفيديو القادم. وإلى اللقاء.